ما فينا نعتبرها هي والله منهم. هلا خلينا هذا وين الثاني؟ هلا في هاي اصبعتين، هاي وحده كمان ما بعرف يعني كمان هاي منهم بشوفها بحسها مثل نفس اللي عندنا. ما بعرف قلت لفرجيك اياها كمان. طيب تعال اقعدي هون انت. يعني كم وحده؟ هاي فيها شيء 5. وغير هدول؟ بس. لا تحركي وجهي، لا تحركي حتى ايدك ولا شيء بنوب. ها ها. خلصتها؟ ايه ايه خلاص، هاي هي كل القصة، هاي كل القصة. بده تحسي في مقاومة. وجعتني تبيض كثير. تبيض. متى ما دخلنا شوي تحت الجلد ما استفدنا من كل العملية. بس لا تحرك. هاي. يلا يا حبيبتي، وين يلا. بدأنا؟ يلا يا ابوي، يلا في المحيط. يلا يا ابوي، بس شنو؟ يلا يا ابوي. شو بقول انا هلا يا ابوي؟ ايه لك انت على اساس قبضي؟ بس خلاص خلاص. على اساس انت قوية. بدي لا بايدي ولا باجري. لا يا ابوي ليه؟ تحسي في مقاومة، في مقاومة انت عم تكتب. متى ما وصلنا تحت الجلد بنزلوا. لا تحركي. اذا بشد الابرة عم تشيليها مش عم تحركي. بس. ابوي. شو هي؟ شو هذا الزرزب علي؟ برافو عليكي. ها هي بدك تحسي في مقاومة كمان. خليكي خليكي عم تحكمي، خليكي عم تحكمي. خلصتها؟ بس حاج يلا. بس عندك اجرك هذيك. خلصوا؟ مش عم تحركي اجرك، عم تعمل. بس مش عم تعمل، عم تطلع الابرة. ها قص هيك. طبعا بدك بحيث ما يطلعوا لبرا كمان. بس خلصنا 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 كمان. يا ابوي. كمان كمان تغطي تغطي تغطي. لا تحركي القطنة. بس تعي تعي من الجنب الثاني. استني شوي. لك لا لا خلصنا خلصنا. ايه يا ابوي. خلصنا. ايه ايه. خلصنا. إيه، لا تحركي. لا لا تحركي اجريك عشان ما تطلع الابرة. لا، لحظة لحظة. يعني ها. هلا انت بدك تيجي تنين الجاي شو؟ تنين الجاي. ما كثير. بس ما توجعوني. ايه خلص ما عاد يوجعك هلا، بس هي اول مرة، بس اول مرة الوجع، بس اول مرة يا ابوي. ايه ايه يلا يلا يلا. تغطي طالما عم تغطي تغطي كمان كمان كمان، عم تاخذ ابيض كمان كمان كمان. يلا يلا كمان. يلا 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 نامي نامي. طيب حط شوي هون. يلا بس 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 حط شوي. إيه، يلا شوي شوي شوي. اي بابا شدي بس شدي رجله تحت. يلا لا تحرك خلاص، لا تحرك اجرك، ها لا تحرك، لا تحرك.